السلام عليكم. صباح الفل يا معلم. صباح الفل. النبي يا معلمي، عايز كيلو لبن. كيلو لبن؟ اه. وانت مش عارف ان اللبن اتلغى؟ ما عادش بيتباع يعني؟ ازاي لبن؟ انا كيلو لبن. عايز كيلو ولا اتنين؟ كيلو لبن ناخده معايا البيت. اخر مره اشتريت لبن امتى؟ اخر مره شريت امبارح يا باشا. هو في حاجه على اللبن؟ دلوقتي بقى الحكومه قالوا ان احنا هنشتري لبن نخش نرجع من الجاموس على طول. جاموس ايه؟ جاموس ايه؟ اه والله انا عايز كيلو لبن، مش عايز بقر انا. يا حبيبي انت عايز كيلو لبن. احنا امبارح لسه مستلمين الجاموسه بتاعت المحل. كل في محل نروح نستلم جاموسه. بنستغرب ايه؟ المحلات اللي بتبيع لبن بس. المحلات اللي بتبيع لبن؟ ازاي ما فيش لبن يا باشا؟ دلوقتي بيخلوا كل واحد يخش يرضع لبن. السلام عليكم. السلام عليكم. عايز نرجع بعض. يا حبيبي نرجع بعض. ده طلع بالصحيح. يا ابني الكلام ده بجد. انت تفكر ان الموضوع تعالى حبيبي. ثانيه واحده يا استاذ، ثانيه واحده هندخل الراجل الجاموسه وجاي. استنى مش عايز. طب استنى. مش عايز. الراجل بس هدخله عند الجاموسه وجاي. جاموس ايه يا عم انت؟ تعالى بس يا بتاع الجاموس، مش عايز لبن. لا انا هشوف الراجل هيرجع بكام وندخله وجاي لك. ثانيه واحده. دخل الرضاعه فين دي؟ بص يا باشا، صلي على النبي. انت راجل دلوقتي. ايوه. انت راجل دلوقتي ايه؟ عليه السلام. عليه السلام. انت راجل دلوقتي. ايوه. ما انتش عارف او ما انتش فاهم. انا بفهمك. فاهمني احنا تقول جبنا له ارجع بالجاموس ايه؟ احنا جبنا جاموس امبارح. ايوه. شاكرين يا باشا، اللبن طازه والله. حبيبي لسه رضا وطالع اهو. لبن ايه اللي طازه دي؟ يا ابني اسمع بس اسمع. جاموس ايه يا عم الحاج؟ يعني انا عشان ناخد لبن نبعت العيال يرضعوا هم كمان؟ ما انا كنت لسه هسألك بقى. ايوه. هترضع لوحدك ولا هنرضع لوحده ولا ازاي الكلام دي يا عم الحاج؟ جاموس ايه دي يا؟ نبعت لك الجماعه ازاي؟ المدام بتجيب الواد معاها وبتيجي. ايوه. هي بس لما بترجع الاول وبعد كده الواد بيرجع بس. احنا في مشكله. جاموسه احنا جايبينها دي غشيمه شويه، فهي تقريبا ضاريه ان اللي بيخش لها لازم يخش مربوط، كان انا عامله ايه؟ ابنها، فلازم مربوطه كده ويشدك وانا داخل. يبقى بطلت اللبن على الطريق. ما انا عايز اديني دحي. ما عندكش دحي كمان؟ دحي ايه يعني؟ دحي مش عايز لبن. لا اللبن افيد من البيض على فكره. مش عايز واسمه لبن. دحي عندكم؟ ايه اللي دخلنا للجاموس عندكم؟ يا عم تعالى بس مش هتندم. يا عم تعالى مش هتندم. تعالى يابا يا عم الحاج. تعالى بس. وكلني لحمه ونخش. يا حبيبي لا تعالى بس. لا هدخلك عند الجاموس. طب بص عايز ايه؟ بص ايوه. لو ما انبسطتش الراجل لسه طالع الواد قدامك. ايوه طلع مربرب. مربرب. الله اكبر. والله الله اكبر. الله اكبر. احنا اللبن بتاع الجاموس بتاعنا درجه اولى. وبعدين انت هترضع برضعه من المصدر على طول ليك. اهدى بس. احنا الجاموسه بتاعتنا مشكلتها ان احنا لسه جايبينها بس جديده. ايوه. فتقريبا هي احيانا بتتنرفز. انا لسه ما ولفتش على المكان. قصدك تقول لي لسه ما ولفتش؟ ما هو احنا ما نعرفش بقى عشان احنا اسكندرانيه. انت منين يابا؟ انا من البحيره يا عم الحاج. عشان كده بقى انتوا دارين. طب ما انتوا المفروض دارين على الحاجات دي بقى. لما انا جيت السوبر ماركت ناخد كيلو لبن تقول لي ارجع من الجاموس ما هو ايه؟ احنا ما عادش بنبيع لبن. فانت عايز فجاه بتنزل صابع بصابع مثلا؟ لا ده ما فيش حليب كده. ده انت لازم ببقك كده وترضع كمان؟ امال فين؟ لا ده بلدي دي. تعالى بقى معايا. تعالى فين؟ هدخلك عند الجاموس. جاموس ايه يا عم الحاج؟ تعالى بس هدخلك عند الجاموس. جاموس ايه؟ هدخلك يا عم سيبنا بقى ايه؟ لازم ترضع. بص ده عبط فيا. سيبنا يا جدع. تعالى بس. ايوه. خش الجاموس جوه ايه؟ ارضع ب10 ولما طب تخلص قول لي افتح لي الباب. بس ما ترضعش باكتر من 10 عشان احنا هنعرف. يابا جاموسه بقى يابا. افتح يا جدع. مين؟ الجاموسه دي بتفرس. بترفض ايه؟ بتفرس. لا ما انت اول واحد يشتكي الشكوى دي. بص انا هسيبك نصايه وهرضعك انا بال100 جنيه دي. يا عم البتاعه دي بترفض. ما فيهاش لبن.
ما الواد لسه رضع وطالع يا حبيبي. ما تخلص اللبن كله افتح افتح ده جاموسه بقره. جاموسه بقره؟ انا اول مره فرحتك وبهدلتني يا راجل.